Father's and the Lord's glorified, as well by the apostles and the Lord and the Lord's churches, and the people of the Lord. Then go step on high, and your Anastasis and صلوا من أجل السلام الكامل.
سيدنا أن نقبل بعضنا بعضا بقبلة طاهرة لنتناول بغير انطراح في الحكم من موهبتك الغير الميتة السمائية بنعمتك ومسرة أبيك الصالح وفعل روحك القدوس لأنك أنت الرازق ومعطي جميع الخيرات أنت الذي نرسل لك إلى فوق المجد والإكرام والسجود مع أبيك الصالح والروح القدس المحيي المساوي الآن وكل أوان وإلى ظهر الدهور كلها آمين. قبلوا بعضكم بعضا بقبلة مقدسة. يا رب ارحم يا رب ارحم يا رب ارحم. نعم يا رب نزوى اسم المسيح ابن الله اسمعنا وارحمنا. كفوا تكبنا سلامك وسلامك وخوف الله وعلى الخوف تقدم على الرسول كفوا برعب على الشرط زورو لنصير إذن برزقيا تأتي ثواتك وسفوا المعرية بشوي صاري المطار بخوة
يغطون أرجلهم ويطيرون به
اثنان ويصرخون واحد قبالة واحد منهم يرسلون تسبحة الغلبة والخلاص الذي لنا بصوت ممتلئ ما أجدان يسبحون وينشدون ويصرخون ويصوتون قائلين Yeah.
وبالأكثر مختار هو نور جوهريتك وغير موصوفة هي قوة حكمتك وليس شيء من النطق يستطيع أن يحد لجة محبتك للبشر خلقتني إنسانا كمحب للبشر أشري ولم تكن أنت محتاجا إلى عبوديتي بل أنا المحتاج إلى ربوبياتك من أجل تعطفاتك الجزيلة كونتني إذ لم أكن أقمت السماء لي سقفا وثبتت لي الأرض لأمشي عليها من أجل ألجمت البحر من أجل أظهرت طبيعة الحيوان أخضعت كل شيء تحت قدميها لم تدعني معزا شيئا من أعمال كرامتك أنت الذي جبلتني ووضعت يدك علي وكتبت في صورة سلطانك ووضعت في موهبة النور وفتحت لي الفردوس لأتنعم أعطيتني علم معرفتك أظهرت لي شجرة الحياة عرفتني شوكة الموت غرس واحد نهيتني أن آكل منه هذا الذي قلت لي لا تأكل منه وحده فأكلت بإرادتي وأحدي وتركت عني ناموسك برأيي وتكاسلت عن وصاياك أنا اختطفت لي قضية الماء Yeah.
زمان أتيت إلينا على الأرض أتيت إلى بطن العذراء أيها الغير المحوئد أنت إله لم تضمر اختطافا أن تكون مساويا لله لكن وضعت ذاتك وأخذت شكل العام وباركت طبيعتي فيه وأكملت ناموسك عني عرفتني القيام من سقطتي أعطيت إطلاقا لمن قبض عليهم في الجحيم أزلت لعنة الناموس أبطلت الخطية بالجسد عرفتني قوة سلطانك وهبت النظر للعميان أقمت الموتى من القبور أقمت الطبيعة بالكامل أظهرت لي تدبير تعطفك احتملت ظلم الأشرار بذلت زهرك للصيام وخديك أهملتهما للنار لأجل يا سيدي لم ترد وجهك عن خزي البوصار